la combustion des matériaux organiques. احتراق المواد العضوية. Les matériaux organiques, المواد العضوية. Par exemple, papier, carton, plastique, etc. مثل الورق, le carton, le plastique. Donc, là, la leçon, on dit la combustion de papier et la combustion de plastique. بحال الا فهمتي البلاستيك ولا البابي راه بحال دونك غادي نهضروا كاع حنا في هذا الفيديو هذا على لا combustion d'un matériau organique. La combustion d'un matériau organique احتراق مادة عضوية. Par exemple كما قلنا le plastique ولا le carton ولا le papier ولا le plastique ولا واحد فيهم. La combustion complète, الاحتراق الكامل. هادشي شفتوه العام الفايت. Elle se forme ou bien elle produit l'eau et dioxyde de carbone. كيتكونوا لنا جوج ديال لي برودوي جوج فقط. La combustion complète, الماء و dioxyde de carbone. يعني إذا بدنا نعبروا عليه il se forme d'une réaction chimique. Donc غناخدو هنا un matériau organique, soit يكون papier ou la plastique, plus O2. Donc O2 راه شفتو بلي أنه هو دونك هو لو كومبيرون اللي كيساعد على الاحتراق. الا ما كاينش هو ما غاديش يكون الاحتراق. اش كيعطينا؟ يعني ديما O2 كاين في لي كومبيسيون ديما. اش كيعطينا هاد لا رياكسيون؟ كتعطينا CO2 OH plus H2O. داكشي اللي قلنا يعني il se forme de l'eau et du dioxyde de carbone. واحد النوع ديال الاحتراق كيتسمى لا combustion incomplète, احتراق غير كامل. شفتوه ذاك العام حتى هو في البيتان لا combustion du butane. Donc elle se forme l'eau, elle produit l'eau plus dioxyde de carbone, monoxyde de carbone et le carbone. إلا بغينا نعبروا عليه في كتابة ولا sous forme d'une réaction chimique. Donc le matériau organique plus O2 اش كتعطينا 4 produits. شنو هما هاد لي 4 produits؟ هما CO2 plus H2O plus CO plus C. يعني أن CO2 ديما و H2O ديما كيكونوا في لا كومبيسيون، سواء يكون كومبليت ولا انكومبليت. اش كيتزاد هنا؟ كيتزاد CO بحال ديوكسيد الكربون، مونوكسيد دو كربون و لو كربون. كيفاش ممكن نعرفوا هاد لي برودوي؟ يعني هاد الثلاثه بعدا غادي نعرفوهم. كيفاش كنعرفوهم؟ mettre en évidence la présence دي برودوي. كيفاش ممكن نعرفوا بانه تكونوا لينا؟ بالنسبه للسي او 2 كنستعملوا لو دوشو، ماء الجير. كي سو تروبل، تعكر ماء الجير. يعني هنا اللي كيكون ماء الجير هو كيكون ماء صافي بحال الماء العادي يعني ديال الروبيني، ولكن اون فوا كيكون مع السي او 2 كيتخلط مع السي او 2 il se trouble كيولي بيض. ها هو كيبان لكم بيض. بالنسبه ل H2O الماء، لا فورماسيون دو لافوي كتكون الضبابه. الا خدينا مثلا واحد الكاس وقربناه العافيه اللي شاعله في لو ماتيريو اورغانيك، كتبان لينا الضبابه بحال هكا، يعني كيبان قطرات من الماء. كيبقى لينا سي، يعني هنا كيكون فومي نوار، يعني دخان اسود. الا حرقنا كيبان لينا دخان اسود. هنا غير هادو سون دي غاز، CO2 و H2O سون دي غاز، مي لو كربون سي ان سوليد. هاد فومي نوار دخان الاسود هو جسم صلب، عقلوا عليه انه جسم صلب ماشي غاز. لو كربون علاش كيتسمى هذا انكومبليت؟ لان الكربون ما تحرقش كامل، خاصو الاكسجين. دونك هنا لا quantité de dioxygène n'est pas suffisante. داكشي علاش ما تحولش كامل CO2. فوالا دونك لا ريزومي ديال هادشي كامل شنو اللي خاصنا نعرفو.
Lors de la combustion d'un matériau organique, la combustion soit complète ou là incomplète, elle produit essentiellement يعني كي تكون أساسا le dioxyde de carbone اللي هو CO2 et de l'eau اللي هو H2O. هاد الجماعة يعني إلا مشينا لا combustion complète ولا incomplète ديما كيكونوا هاد الجوج اللي هما الماء و H2O. Ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi? إلا جينا هنا نشوفوا بأن هاد الأكسجين إلا حيدنا الأكسجين حيت هو ديال لاغ لا هنا لا هنا اش كيبقى لينا حيدنا حتى في لي برودوي يعني الا ضربنا عليه اش كيبقى لينا الكربون والهيدروجين حتى هنا في لا كومبيسيون الثاني الا حيدنا الاكسجين لانه هو لاغ ماشي ديال الماتيريو اورغانيك حيدناه في لي برودوي لان جانا من لاغ حيدناه اش كيبقى لينا هنا الكربون وهنا الهيدروجين والكربون ça veut dire quoi ça veut dire que le matériau organique contient ou bien est constitué des atomes de carbone et des atomes d'hydrogène. Donc, donc ces produits montrent que des produits qui le matériau organique contient des atomes de carbone C et d'hydrogène. La question مثلا في الفرض ولا في شي تمرين نرد البال الا قال لي شنو هما لي برودوي هما CO2 ou H2. Il a dit que les constituants, ça veut dire les atomes qui constituaient le matériau organique, هما الكربون والهيدروجين. باش نقولوا مثلا واحد الماده سي ان ماتيريو اورغانيك خاص ضروري تكون فيها الكربون والهيدروجين. فاهم؟ الا ما فيهاش الكربون والهيدروجين راه ماشي هي ماتيريو اورغانيك. باغ اكزومبل مثلا H2O الماء واش هو سي ان ماتيريو اورغانيك لا لان فيه غير اش ولكن ما فيهش الكربون دونك هذا الماء ماشي ماتيريو اورغانيك صافي يعني الماتيريو اورغانيك خصو يكون فيه الكربون والهيدروجين. غنمشيو دابا لي دونجي دو لا كومبيسيون دو ماتيريو اورغانيك. هاد لي دونجي هادو كيتكون منهم دي غاز اللي هما تري دونجور كوم لو مونوكسيد دو كربون CO2. هاد لو غاز هذا راه شفتوه داك العام يعني في لا كومبيسيون انكومبليت بحال البيتان اللي شفناه يعني لي تري توكسيك نسبه قليله ديال هذا يعني كتدي الى الوفاه دونك لي تري توكسيك يعني سام. Le chlorure d'hydrogène HCl, donc HCl هذا L صغيرة gaz irritant lors de la combustion de PVC يعني إلا حرقنا PVC كيعطينا HCl. هذا HCl اللي حتى هو واحد الغاز اللي هو خطير تري توكسيك اي ايريتون كيهاجم الريه يعني كيهيج الريه وكيخلي وكيدير الثقاب دونك يعني هو سي ان غاز اللي هو تري cyanure d'hydrogène اللي هو HCl. Donc c'est un gaz toxique mortel يعني قاتل lors de la combustion de nylon. ملي كنحرقوا هاد النيلون يعني نوع من البلاستيك يعني كيكون HCl. Le dioxyde de soufre اللي هو SO2 donc c'est un gaz irritant donc c'est un gaz اللي كيهاجم الريه و حتى هو c'est un gaz اللي هو très toxique. Donc c'est là lors de la combustion de PS pardon le PS qui a été là S donc SO2 مرات كيعطيكم كيقول لك مثلا PS الا حرقناه واش كيعطينا HCl ولا HCN ولا CO2 نتوما تعقلوا على هذا SO2 دونك SO2 هو اللي صحيحه دونك الا حرقنا PVC راه كيعطينا هادو نيت الا كان كومبيسيون كومبليت كيعطينا هادو زائد هذا الا خدينا PVC راه كيتكون من الكربون ومن الهيدروجين زائد الكلور لان عطانا الكلور. هذا مثلا النيلون الا حرقناه راه كيعطينا نيت هاد لي برودوي اللي هما هادو ولا كيعطي هاد لي برودوي الا كان كومبليت زائد دونك هاد هاد النيلون كيتكون من الكربون والهيدروجين زائد الازوت لان فيها الكربون والهيدروجين والكربون و ازوت. هادشي اللي كاين.